طيب شو هدول كمان؟ هدول blue، purple، red. هذا red ولا orange؟ red. red، انا شايفته orange. orange. ايه. لا، red. red؟ ايه. يعني ما عم شوف مزبوط، لازمني نظارة. إيه. اجا بابا. يا عمري. اجا بابا. يا عمري انا، يا عمري، يا عمري. روح شوف، روح شوف طلبات بنتك. يا حي، ليش جيتي المدرسة ما حكيت معي؟ لا، سألتني عنك حياتي. دقيتي انت على باب المكتب؟ يسلم لي المحترمة انا، يسلم لي المحترمة. ليش ما رديت عليها؟ يسلم لي، يسلم لي، يسلم لي، يسلم لي المحترمة انا، المحترمة هي ميرو. هي اجت دقت على لعندي. بابا وبابا ما سمع. Sorry sorry sorry، okay. بتعرف انه هي شو بدها تاخذ معها على المدرسة؟ شو بدها تاخذ؟ تاخذ مصاري. عندهم school مصاري. ايوه. يعطوا. انا جوعانة، تعمل لك انا جوعانة. عم لكم فرطت ضحك اقسم بالله. يا شو شو هاد؟ عم يعطوا افراتك؟ لك لا. يعطوا عندهم مصاري افراتي، عندهم school مصاري، يعطوا ال miss اللي هاي المصاري، بيجي يجيبون بيتزا. ايوه، عم ياخذوا معهم مصاري وبيشتروا بيتزا؟ ايه. بدي كمان. انا بكره بعطيكي مصاري، هلا بعطيكي مصاري انا. هلا بكره ما في school. ايه ما في school بكره. إيه. وبعد بكرة ورفقاتها ما في. بياخدوا واللي دونات. بعده ما في. وبياخدوا أيوة. الشوكولا، بياخدوا اشياء كتير. يا عيني يا عيني. ايه فغير شكل يعني. فنحن التنين ناخذ دونات. طبعا ريتشو كل يوم بيجي يا بنات. يمكن اجت المسرف. يلا يلا خانو. هون نسيت انا ما عملت كادو، هذا الاسم نسيت. نسيتي؟ روحي بسرعة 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 بسرعة، طلع اغراضك، طلع طلع استقبل ال miss. انا ميرو كان عندها homework. فكرة مريم صارت تعرف تكتب اسمها بال English. طبعا الحروف، في حروف ما اخذتها لسه اسمها، بس ال miss بتعطيها، بتسبق لها عن الاشياء، عرفتوا؟ فتعالوا لحتى نستقبل miss رهف. والله صار لي زمان ما شفتها، اشتقت لها والله. لك روكسي، دقي دقي على فوق، فتح لها الباب. اهلا وسهلا، يا اهلا وسهلا، نورتي. شو هالجمال، متغيرة كثير ها؟ والله ضعفانة كثير كثير. عن جد؟ ايه. تعالوا هلا بدي غيب عنكم شوي لان صار لي زمان ما قعدت مع ال miss رهف. استني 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 مشان ما تجيك الرعبة ويصير معك ابو صفار. استني امسك لها روكسي. وينه؟ ايه بسم الله، تعي تعي لا تخافي، تعي تخيلي رهف شو اسمه. فالمهم ماما افتحي افتحي لل miss، افتحي يا روحي، افتحي شوي شوي. تخيلي رهف، رهف فتحت لها الباب على الاخر. عمري هي الك، خلص الك الك، تكرمي حبات الورد. يلا حبيبي حبيبي خليكون خليكون. يلا نعمل قهوة ونقعد شوي مع ال miss ست مريم. هلا هلا فرجيكم كيف عندها. بلشت مقدمات معها من على الدرج. نسيت تعمل؟ هي مو ماما وبابا كانوا مسافرين؟ ايه. ايه فيعني هيك يعني، عرفتي؟ عن جد؟ هي كانت كثير مشتاقة لنا فنسيت. طب والكادو تبعيتي؟ بس وعدتك بكادو؟ وانت ليش ما كتبتي اياه؟ يا اخي انا جبتها. ايش بدي اعمل هلا؟ نسيت. بس هلا كنت عم خبره انه هي شو بتعمل فيكي. لا وجبت لها روكسي عليا. يا ايش بدي اعمل فيها؟ انا مين بدي اعطيها بقى هلا؟ واقفة لشوف طالبتي. لك روحي بسرعة جيبي الكتب، يلا يلا. كنت عم خبره. ها حبيبتي، hello يا عمري. Coffee coffee يا حياتي، coffee. يلا يلا. اي ماما اي. هنا حطيتها لفوق desk. ايه لانه ما بصير اقرب سندي عليهم، مو قلت لك انا ما بصير اقرب على اغراضك تبعت المدرسة؟ okay هدول؟ هدول هدول. okay امسكيهم. هذا school. هذا school. هاتي طلعتي كاتبتي ماما؟ ايه هاي. نسيت. انت نسيتي ولا عم تعملي فينا مقلب؟ لا. ها؟ شو؟ عمل نلعب. يا عم نلعب، عم نلعب. okay عم تعمل ملعب. عم تلعب ملعب. شايفين كيف بتضل هي يعني لكم كل يوم في قصة مع المس. خسرتيني ال cadeau؟ يا يعني بدي اعطيك اياها عن جد؟ ليش لا تعطيك اياها؟ لانه انت شو؟ شطورة، كتبتي ال homework. طلعوا كيف خطة بجنن على فكرة لوحدها. بعرف لوحدها هيك. لوحدها يعني انا ماني معها لوحدها. شوفوا كيف هو المس بتحب انه هي تعتمد على حالها، عرفتوا؟ حتى انا لما بقول انه بدي اقعد معها تقول لي لا اتركيها تكتب لوحدها، خليني استكشف هي شو رح تبدع لوحدها، عرفتوا؟ فيخلي لي الشاطرين، انا خلي لي الشاطرين كاتبتهم بالترتيب. هلا شوي هذا هيك رايح اخذ طريق هيك لوحده شوي، بس انه okay شطورة شطورة بنوتي الحلوة. okay برافو برني انا الشطورين. رفقاتي ما قلت لهم لا شو قال للاجرين، قلت لهم أنا بكره باخذ. لا والله ما جبت له، جبت ماسكات للوجه. ما لي علاقة، انا بدي اروح هذا. والله والله من عيوني. لا بالمطار يا ريت ريتشو جابهم، كتبوا لي كمان بعد ما رجعوا الريتشو هدول ماسكات للاجر فعلا بتحطيهم، بس ارجع اسافر على تايلاند اجيبهم، بيسحبوا كل الالم وهي وكذا. طيب ايه ايه بنرجع بنجيبهم والله بدها. طلعت من نصيبها الاظافر، طلع عيوني عم يبرقوا برق يا بشني. أول شغلة حابة أتشكركم على كل حرف كتبتوه، مو كلمة ولا comment كامل، على كل حرف كتبتوه بمحبة، بلهفة، بسعادة، بكل شيء، كيف عم تتمنوا لنا السعادة والخير. شوفوا كل حدا بيكتب من قلبه وبيدعي وبيتمنى الخير للناس، مين ما كان، مو بس لإلي، صدقوني إنه هن أشخاص طيبين وبيتمنوا الخير للجميع، مثل ما بيتمنوا إنه الكل يكونوا مناح، فرب العالمين كمان رح يسعدهم ويبعث لهم اللي بيتمنوه. فأنا عن جد امبارحة قد ما بكيت وفرحت بالمفاجأة تبعت ريتشو، على قد ما فرحت أكثر وأكثر على فرحتكم، لأنه يعني قديش انتم فرحتوا بالخبر. okay اكيد شغلة كتير حلوة، ما حدا بحس انه هو صار شيء باسمه. اكيد هي كان انا ولا ريتشو نفس الشيء بالنسبة الي، وحكى انه انا عن جد وريتشو شاري من قبل انه عقارات وهيك، قلت له انه خلص نفس الشيء يعني، لا خلص خليهم كلهم باسمك يعني. وكله هاد بيخليكم قوايا، بيعطيكم الصبر والقوة وكل شيء، كل شيء. أنا بالنسبة إلي طبعا أكيد بتشكر كومنتاتكم كمان. فشو يا عمي، حطيتي جبنة؟ حطيتي جبنة؟ غسلي كم وحدة وحطيها. فاللي بدي إياه منكم وبدي لكم إياه إنه الله يسعدكم جميعا ويوفقكم ويحقق كل شيء بتتمنوه ببالكم، okay؟ وانت يا رب تنجح عمليتك وبجيكي بدال الطفل اثنين يا رب، البنت والصبي. والله يطعم كل حدا مشتهي عن جد، ويخلي اولادكم جميعا. والله انا امبارحه من قلبي من قلبي مبسوطة، غير انه انا فرحت وعلى كلامكم الحلو. ربي يسعدكم جميعا وريح بالكم. وبدي اقول لكم شغله، انه بالحياة كلنا بنمرق بايام صعبة، وكلنا بنمرق بتجارب بتخلينا نتعب، نضعف، تخلينا نحس انه خلص نحن كل شيء تسكر قدامنا، انه خلص انا لشو، لا انا كل شيء عم بعمله على الفاضي، انا ما رح انجح، انا ما رح اساوي شيء، انا ما بعرف شو. رب العالمين بيحطنا ايام باختبارات صعبة، بس صدقوني اذا كان عندكم قدرة تحمل وصبر وإيمان برب العالمين، أكيد يعني. وكمان ما ننسى نكون رضيانين، راضيين أهلنا. إيه إيه حبيبي، هذا كله بيلعب دور كثير كبير لما أنتم تكونوا راضين أهلكم وعندكم إيمان قوي برب العالمين. كل إنه أنتي كمان مش بتستاهلي وتعبتي وساويتي وعملتي. أنا بالنسبة إلي تعبنا، أنا بالنسبة إلي اثنيناتنا تعبنا بكل شيء، قدمنا لبعض، ساندته ساندني، ايد وحده كنا. فما بقول انه لا بس انا اللي تعبت او بس هو اللي لا، اثنيناتنا، نحن اثنيناتنا كنا ايد وحده. ومثل ما انا في منكم انه انت كمان صبرتي وكذا، هو كمان، هو كمان ساندني بكتير امور، كتير شغلات كان واقف جنبي. مو كل شيء كمان بيكون يا اكيد مو كل شيء مادة، اكيد مو كل شيء مصاري، بس في مواقف انتوا بتشوفوا مو بس بالعلاقة الزوجية، بأي علاقة بتكون في مواقف بتبين لكم انه هذا الشخص او هاي الانسانة مثلا اذا هن مناح رح يكونوا معكم العمر بمواقفهم، رح يكونوا سند، رح يكونوا مثلا تقدروا تتكوا عليهم باشياء تانية، تقدروا تأمنوا لهم كثير امور. عرفتوا انه شو مشان المكدوس اثنيناتهم جوز؟ حانتحر. وين اللوز؟ عن ماما، ماما، ماما حبيبي، وين المكدوس اللوز؟ والله ما بقى اللوز من جوز. يا الله يا عمي، خلينا نشوف وينه. الله يبارك فيكم يا رب، والله يخليكم عائلتكم وولادكم ويرزقكم، ومثل ما بتتمنوا للغير يصير لكم. فأنا تفاجأت عن جد، لأنه أنا بالأساس قلت له إنه أنا ما بدي، خلص يعني شو أنا ولا أنت نفس الشيء، أنا بحب إنه يكون كل شيء خلص باسمه. على المكدوس أنا عم بحكي معكم. فربي يسعدكم ويخلي لكم أولادكم يا رب، وكل شيء بتتمنوه بتحققوه يا رب. ها اجت كمان عن جد يخلي لي قلبكم على الكومنتات الحلوة، والله قد ما عم بقرا ما عم ضل اقرا، عم ضل اقرا هون عندي على السناب، على الانستغرام، على التيك توك، وين ما عم بدخل مبروك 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 بكل مكان. يخلي لي قلبكم يا رب، ويخليكم لبعض انتوا ازواجكم، انتوا ازواجكم. المهم لقيت المكدوس تبع اللوز، خلص هذا المهم، لانه عم فكر بالمكدوس. هون البنات حاطين الجوز مع اللوز. هي شو؟ واسخناهم. هي لوز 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 لوز. خلص دول ثلاثة بكفوني اساسا كثير. انا لازم هاد نعلمه بشيء زي عن جد لازم اعلمه بشيء. ما ضلك كثير. خلص هدول اساسا بكفوني. امي بحياتي عم تاكلوا بالغلط اللوز، يعني انتوا عم بس حبيت اخبركم عم يطلع حبات لوز بالغلط قدامها عم ياكلوهم. هلا خير ان شاء الله. مين اجى لعنا؟ ما وصلت على الباب كثير عم يندق على فكرة، ما وصل على الزلمة ولا في شيء. قبل شوي كان تبع السيارة مشان يغسلها. ولا مين اجى؟ ليش شو طلع لأمي؟ هلا بلشنا نفتح الشناتي. وين طلعت؟ تعالي هون، لك تعالي هون. انا استغفر الله العظيم، لك تعي ماما. بس دقيقة. طلع مو فتحنا الاغراض، طلعت اول شيء هون كل شيء، هون مو طلعت انا كل شيء اخذته معي بالسفر. فقالت لي ماما تعال رتب هون شناتي فرد مرة، فنزلت كل الشناتي اللي فوق وقالت لي خلينا نحط هون. طلعوا تبعوت البحر، هدول هالشناتي كلهم هدول تبعوت البحر. ايوه يا عيني عليكي. طيب في وحده مثل هاي، خليني انا اطلع لفوق غرفة سند. غرفة.